هيلدا ماتت. العيلة عم تتساقط، بس هي كانت عم تحاول إنها تجمعنا سوا، بس أنا ما ساعدتها كتير. أنا حطيت طلب بالمحكمة اليوم. طلب شو؟ ابني سمير رح يعيش معي أنا. أحببت أعمى الجزء الثاني من الأحد للخميس 6 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.